نشوف السؤال ده مع بعضينا. 25 years old woman presents with epistaxis و easy bruising و dysfunctional uterine bleeding for the past month. يعني عندها tendency toward the bleeding، يعني سواء كان epistaxis ولا easy bruisability في السكين ولا dysfunctional uterine bleeding. الفيزيكال اكزامينيشن لقينا multiple superficial petechiae وبيربرا. يعني احنا داخلين في ايه؟ منطقه البيربرا والايه وبيتيكي دي تمشي مع platelet problem. يعني other results are normal. there was no splenomegaly. الكلمه دي مهمه قوي. ليه؟ لان لما نيجي نتكلم عن حاجه مشهوره في البليتلت ديفكتس اللي هي مثلا ايديوباثيك ثرومبوسيتوبينيك بيربرا، دي برغم ان البليتلتس بتتكسر في جوه السبلين ولكن ما بيحصلش سبلينوميجالي معاها. ده تيبيكال يعني. وعلاجها ان احنا نشيل السبلين، يعني من ضمن علاجاتها خدوا بالكم من احد عشان نمنع التكسير، ده احد الاوبشنز. ولكن ما بيحصلش سبلينوميجالي ليه بقى؟ على عكس الكرونيك هيموليتيك كونديشنز مثلا الار بي سيز عددها كبير جدا، فلما بتتكسر مع العدد الكبير يكبر السبلين قوي. ولكن البليتلتس عددها كلها 400,000 في المليليتر، يعني nothing، اعداد صغيره جدا ما تكفيش انها تكبر السبلين ويحصل سبلينوميجالي. فنو سبلينوميجالي دي كلو كده ايه، عشان دايما الايديوباثيك ثرومبوسيتوبينيك بيربرا ان احنا بنقول دايما نو سبلينوميجالي عشان ما نلخبطهاش مع الكرونيك هيموليسيس اللي بيبقى فيه سبلينوميجالي كبيره قوي زي الهيريديتاري سفيروسايتوزس الى اخره. لكن نرجع للحاله تاني، حاله ايبيستاكسيس وبيتيكي في السكين، مفيش سبلين. اللابوراتوري ريزلتس كان في الهيموجلوبين واطي، في انيميا، وده يمشي مع الديسفانكشن يوتراين بليدنج اللي عندها. البليتلتس 50,000، طبعا دي واطيه جدا، المفروض من 150 ل 450. البليدنج تايم كان برولونجد جدا، وده يمشي مع البليتلت ايه اللي ناقصه دي القليله. لكن البروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم كانوا نورمال، لان دول مسؤول عنهم الكواجيوليشن فاكتورز مش البليتلتس. البليتلتس مسؤوله عن ايه؟ البليدنج تايم. فهنا هوت البليدنج تايم كان برولونجد جدا واضح، ولكن البروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم كانوا نورمال، لان مفيش مشكله في الكواجيليشن. كده خلاص حدد لي الموضوع انها عمليه بليتلت ديفكت وعددها قليل، يعني ثرومبوسايتوبينيا، ما هياش مثلا ثرومبوسايتوباثي ويكنس في الفانكشن مثلا، لا لا لا، ده هي عددها قليل. انتي بليتلت انتي بودي طلع بوزيتيف، دي تيبيكال خلاص ايديوباثيك ثرومبوسيتوبينيك بيربرا، في انتي بودي ضد البليتلتس بتمسك عليها، ولما تمسك عليها بتروح تبقى انجلفت في السبلين وتتكسر، فبيحصل ايه؟ ثرومبوسيتوبينيا. الكوم تيست كان نيجاتيف. وات از ذا بيست انيشال تريتمنت؟ هنا السؤال جميل انه مش بيقول لك تشخيصها خلاص عرفناه، ماشي، يعني واضحه لاي واحد شاطر شويه او واحده شاطره هيجيب التشخيص على طول. الابيستاكسيس، ايزي بروزنج، البيتيكي، ديسفانكشنال يوتراين بليدنج، مفيش سبلينوميجالي، الانيميا اللي موجوده، البليتلس اللي واطيه قوي دي، الانتي بليتلت انتي بودي بوزيتيف، خلاص ايديوباثيك ثرومبوسيتوبينيك بيربرا. اهم علاج ليها اللي هو ان احنا ندي ايه؟ كورتيزون، كورتيكوستيرويدز، بريدنيزون، هو العلاج ايه الرئيسي ليها. ليه؟ لانها اميون ان نيتشر. انتي بوديز بتترص على ايه؟ على البليتلتس. في كل انتي بودي بيبقى فيه جزئين، اف سي بورشن واف اي بي بورشن، خدوا بالكم من دي. هو بتشبك عليها على الاف سي ريسبتورز بتاعتها، وتروح حصل لها ده كل الكومبلكس ده يتاخد على السبلين، يبقى انجلفت، تقوم تقل البليتلتس، يحصل ثرومبو ايه؟ سايتوبينيا. هذه الكونديشن اللي الايديوباثيك ثرومبوسايتوبينيك بيربرا دي احد صورها اللي بتتعالج بالكورتيزون. هي زي ما انا بقول هنا دي حاله ايديوباثيك اوتو اميون ثرومبوسايتوبينيا كوزد باي انتي بليتلت انتي بودي. البريدنيزون هو البيست انيشال تريتمنت. يوم ما يفشل نبدا نفكر في الالترناتيف اللي هي زي ما قلنا سبلينكتومي، عشان هي بتتكسر في السبلين اللي هي البليتلت اللي اتاش ايه للانتي بوديز دي. سبلينكتومي is indicated لما البليتلتس تقل عن 20,000
بير مايكروليتر. شوفوا يعني يبقى رقم قليل جدا. despite repeated steroids مش عارفين نحسن البليتلت كاونت، ووصلت 20,000 خلاص داخله على شفا spontaneous bleeding وهيموريجز everywhere. فدي في الحاله دي لازم نعمل سبلينكتومي. يبقى في الاول بندي كورتيكوستيرويدز بريدنيزون وده بيجيب نتيجه جيده جدا. اذا فشل ان هو يعلي لي البليتلت اكتر من مره انها وفضلت اقل من 20,000 بخاف جدا على العيان ونعمل سبلينكتومي. نشيل المكان اللي بتتكسر فيه البليتلت باوند انتي بوديز كومبلكس ده. وعندي هنا الحقيقه يعني ممكن البعض يقول اخبار انترافينوس اميونوجلوبولين ايه والبليتلت ترانسفيوجن. دي البليتلت ترانسفيوجن عامه بتستخدم لو البليتلت اقل من 10,000 وفي لايف ثريتنينج بليدنج. ساعتها مضطرين ندي ايه بليتلت ترانسفيوجن او ندي انترافينوس اميونوجلوبولين. فكرتها ايه دي؟ ادي البليتلت اهي تصوروا كده، وهنا في الاف سي ريسبتورز تصوروا موجوده على سطحها بتاعه الاميونوجلوبولين. هو الاميونوجلوبولين بتيجي ايه؟ اي جي جي غالبا بتمسك هنا اهوت كده في الاف سي ايه ريسبتور ده على سطح البليتلت، والكومبلكس ده بيروح للسبلين يتكسر. لما انا واحد داخل في امرجنسي سيرجري ومفيش وقت وعاوز اتصرف لازم اعمل له اوبريشن دلوقتي، مش فاضيين بقى، ده هنا ساعتها بندي انترافينوس اميونوجلوبولينز تقوم تدخل الاميونوجلوبولينز دي تمسك هي ايه في الاف سي ريسبتور كده اهوت تقوم ما تمنع البليتلت ايه ان هي ايه تمسك. يعني هو البليتلت اللي هي باوند اللي هي ماسكه في هي دي اللي بتروح في الماكروفيجز وتبدا ايه تتاكل هنا اهوت. فاللي حاصل ان هو طول ما الاف سي ريسبتور ده مليان بانتي بودي زي الانترافينوس اميونوجلوبولينز، تبص تلاقي ايه الاميونوجلوبولين العادي مش عارف يشبك فيها، وبالتالي مانع البليتلت دي ان هي تبقى انجلفت في السبلين. يعني هي المشكله كلها ان البليتلت اللي عليها الانتي بوديز دي بتروح تبقى انجلفد ايه في الباكروفيجز بتاعه الايه السبلين من خلال انها تمسك في الاف سي ريسبتور. فلو انا مالي الاف سي ريسبتور ده بحاجه باذر فورم اميونوجلوبولين زي انترافينوس اميونوجلوبولين دي، ساعتها البليتلت اللي مترص عليه الانتي بوديز مش هتعرف تمسك ايه في الاف سي ريسبتور، وبالتالي الماكروفيج ما تاكلهاش وما يحصلش ايه تكسير ايه للبليتلتس. فده استخدام نادر للانترافينوس اميونوجلوبولين، ان انا ادي اميونوجلوبولين يبلوك الاف سي ريسبتور بتاع الماكروفيجز، تقوم البليتلت كوتد ويز انتي بوديز دي ما تعرفش تمسك في الماكروفيج ريسبتور او الاف سي ريسبتور لانه مشغول خلاص بالانترافينوس اميونوجلوبولين اللي انا اديته، ومش عارفه تمسك هنا، وبالتالي ما تتكسرش، يفضل عليها الانتي بودي كده اهوت ولكن ما تروحش ايه تتكسر ايه داخل ايه الماكروفيجز او في الماكروفيجز هنا اهوت. فده احد الاستخدامات للامرجنسي يوز في حاله ايديوباثيك ثرومبوسيتوبينيك بيربرا. البيست انيشال ثيرابي از بريدنيزون. ولو فشل اكتر من مره انه والبليتلت كاونت اقل من 20,000 لازم نفكر في سبلينكتومي. وفي الامرجنسي سيتويشن لو الموضوع فيري كريتيكال ممكن ندي بليتلت ترانسفيوجن او انترافينوس اميونوجلوبولين عشان نبلوك الاف سي ريسبتور على سطح الماكروفيج في السبلين، يقوم نمنعها انها تمسك في ايه في الكوتد بليتلتس وتكسرها، نقوم نحافظ شويه على ليفل من البليتلتس ايه فانكشنينج في الدم. والى اللقاء مع سؤال اخر باذن الله.